سترة نجاة. سترة نجاة. قارب نجاة. قارب نجاة. كمرة. كمرة. ظهر السفينة. ظهر السفينة. لم أستلم بطاقة استعادة الأمتعة عند تسجيلي. لم أستلم بطاقة استعادة الأمتعة عند تسجيلي. أين يمكنني الحصول على أمتعتي؟ أين يمكنني الحصول على أمتعتي؟ هذه هي أمتعتي. هذه هي أمتعتي. أمتعتي مكسورة وبعض الأشياء مفقودة منها. أمتعتي مكسورة وبعض الأشياء مفقودة منها. أين خزائن الأمتعة؟ أين خزائن الأمتعة؟ هل تسمح لي باستمارة جمرك أخرى؟ هل تسمح لي باستمارة جمرك أخرى؟ من فضلك أوضح لي كيفية ملء هذه الاستمارة. من فضلك أوضح لي كيفية ملء هذه الاستمارة. هاك تأشيرتي. هاك تأشيرتي. هاك جواز سفري. هاك جواز سفري. هذه هي زيارتي الأولى. هذه هي زيارتي الأولى. هذا هو جواز مرور العابر. هذا هو جواز مرور العابر.